أتمنى إنه نحن بعد ثورة استمرت ل8 شهور إنه الناس تكون سعيدة وتروع عن نفسها بحضرة ضيوفنا الكرام. ديل الشباب يا خي أحفاد بعانخي عديل. يا أخي ديل يا محمد علمونا دروس خلت دموعنا تسيل شفاتة. انا ما داير احدد، لكن بتعيشوها. انتوا قادرين تعبروا بشكل ادق. أنا من بداية الحراك كنت بمشي لكن بالدس كده. أعفي لي يا يمه غالبني اليقين، الدموع الدمعة خليفة دمعتين، الوجع حدادي والدم حد وين، والقعاد والله يمه قبيح وشين. انا ما اعتقد انه في زول قدر يوصل الحزن الحقيقي. الحقيقي اللي له حزني والاسى مترسم في وشي واصبح لي وسم، قبلي وبراي لا من بقيت ما بتعرف لما ابتسم. مظلوم أنا الهجمت علي نسير محن أكلت شبابي مع الصباح. وبنعلم العالم سوار وثورة حدث، كيفين بنتسالم وكيف الرقاب تتقص.